دايما كلنا بنخاف نبدأ، بنخاف نفشل، ما نعرفش نكمل، بنخاف من الناس ورد فعلها، بنخاف ما نطلعش الحاجة زي ما نفسنا ان هي تحصل، وغالبا اول محاولات دايما بتفشل. بس ده مش معناه ان احنا ما نبدأش او ما نكملش. زمان وقت الفراعنة الملك سنفرو قرر انه يغير شكل بناء الاهرامات، وحاول انه يبني اول هرم يكون شكله كامل. بس للأسف حصل مشاكل في البناء وطلع شكل الهرم منحني. وبعد ما قعد 15 سنة يبني في الهرم ده، اتعلم من الأخطاء اللي واجهته وقرر إنه يبني هرم تاني، وده اللي خلاه يكون هو أول واحد في التاريخ يقدر يبني هرم بالشكل الكامل. وده كان سبب كافي إن احنا أول حلقة نعملها تكون عن المكان ده، وإن احنا نبدأ من أهرامات دهشور.